كادينزا. 2012، مشكلة السيارة رعشة خفيفة في ال minimum، ماهيش مستريحة. والمشاكل متاعها هذا عندنا تسريب هواء من ال barulli اللي خاص بالبسطوني رقم 6، زوز بوبينات يسربوا تسريب قوي، وعندنا البوابة اللي ما هيش نظيفة واكلة بعضها حتى هي. وراهو البوابة لما تبدا فيها مشاكل وما هيش نظيفة راهو تبدا ترد لنا على الكمبي، تدير لنا في قبات خفيفة، فما تهزاش عليها البوابة لما تبدا ما هيش نظيفة. مشاكل بسيطة ما هيش كبيرة هلبة، مع العلم قال لي دورت ولفيت وتشحطت وما هناك شيء، ما هناك شيء. فالحمد لله الذي ينعم علينا، والفضل كل لله عز وجل. وانا كي مستريح من الاعطال اللي لقيناها هذه، و100% نقول لكم يصلي على الحبيب المصطفى يربح. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.